السلام عليكم الاخوة، تحياتي لكم جميعا. شحال هادي ما درنا شي فيديو على المعلومات. عاوتاني عيط لي واحد السيد، قال لك اسيدي شريت واحد الطوموبيل مرسيدس 190 وتصيدت فيها. الخوت، هذا الفيديو غيكون طويل شوية ولكن غادي نلخص لكم مرسيدس 190. الا باغي تشري مرسيدس 190 دي معاك هذا الفيديو هذا وقلب هاد الحوايج اللي غادي نقول لك. كون على يقين الا لقيتي هاد الحوايج اللي غادي نقول لك راه طوموبيل مزيانه. ما لقيتيش هاد الحوايج اللي غادي نقول لك، ما يكذب عليك حتى واحد، الطوموبيل راه فيها مشكل ولا فيها défaut ات. في مرسيدس 190 خاص في هذا الفيديو هذا. اول حاجة الثمن على حساب انت داكشي اللي باغي تشري، واش باغي تشري بثلاثة واش جوج ونص واش اربعه، كل طوموبيل والثمن ديالها. ولكن انت جايب 6 مليون وباغي تشري بها مرسيدس 190، راه خصك تدي حاجة نقية السي محمد، خصك تدي حاجة مليحة ولا 5 ونص ولا 7، يعني خصك تدي طوموبيل نقية، ماشي تدي طوموبيل فيها الشك. لان مرسيدس 190 راه فيها الزيار في la visite، كيحكروا عليها. اش غدير؟ اول حاجة في مرسيدس 190 النمرات الساسي خصها تكون كما كنقولوا ديما، هذه راه باينة كلشي عارفها، خصها تكون نمرات الساسي تكون في ال carte grise وتكون في ال pièce رينا، هذه باينة. ولكن ديك نمرات الساسي ملي كتحل ال capot، نمرات الساسي على اليسار حدا ال amortisseur ديال اليسار في مرسيدس 190 خص تكون نمرات الساسي ما محكوكاش. الا محكوكه غير بعد منها احسن وسير قلب على شي وحده اخرى. خصك تلقى مرسيدس 190 بالنمرات الساسي ديالها، الارقام ديالها الطوله نقية، الارقام مطراسين، ماشي فيهم الحكان وفيهم الحديد خارج وشي محكوك النص محكوك النص لا. تلقى النجمة د مرسيدس قبل البديه ديال الارقام، وتلقى 1 6 7 8 0 9 M ولا هذا، وتلقى النجمة ديال مرسيدس من الاخر. هذه النمرة الساسي نقية فيها النجمة من الاول والنجمه من الاخر، وتكون سميتو ديالها الارقام ديالها مقادين وما تكونش مصبوغه. الا لقيتي الجناب ديال الموتور في اي طوموبيل كاع، لان الطوموبيل ملي كتعاود الصباغه راه ماشي مشكل، تعاود ال voile من برا، الرشاد الصباغه من برا عادي، داكشي ما كاين حتى مشكل. ولكن الحوايج اللي ما كيتعاودوش حدا ال moteur وال coffre والماضه ديالها، هادوك ما كيتعاودوش الصباغه. الا لقيتي طوموبيل تعاودوا فيها الصباغه عرف شي حاجة تما، يعني داكشي كيبقى في الصباغه ديالو برا ماشي مشكل. يعني قلنا تلقى النمرة الساسي نقية وما مسبوغاش. وغاش حاجة اللي غتركز عليها بزاف هي ديك الحديدة اللي فيها النمرة الساسي كاملة اللي لاصقه في جنب ال amortisseur فيها النمرة الساسي. جيب ال pile وقلب الجناب ديالها مزيان، ياك ما كاين ال soudure تما، ياك ما كاين ال chantefort تما، واش النمرة الساسي باقا لاصقه، الطوله ديالها باقا لاصقه بالكرة ديال la maison. ملي كتقلب ديك الكره ديال la maison قلب جهة اخرى ال amortisseur الاخر، شوف ديك الكره اللي كاينه تما واش اختها اللي كاينه هنا، ياك ما فيهم الفرق. خصك تلقى ديك الكولا، لان واخا تعاودت ولا شي حاجة كتلقى الكولا ديال اليمين باقا هي هي، حيت ما عندناش غرض بها، حنا عندنا غرض في ديال النمرة الساسي باش نقادوها. يعني خصك تلقى نفس الكولا اللي كاينه في هذه الجهة تلقاها في هذه الجهة، وتلقى النمرة الساسي ديك الطوله اللي فيها النمرة الساسي مقاده من الفوق وما فيها لا soudure لا والو، تبقى بالكرة ديالها وحركها شوف واش زاكي داك الشيء، واش الطوله ديال الطوموبيل ما يكونش فيها ال forage، ما يكونش فيها ال chantefort، ما يكونش فيها ال soudure. هذه اول حاجة في النمرة الساسي ديال المرسيدس. الا لقيتي هاد الحوايج عرف النمرة الساسي نقية. واخا ثاني حاجة غنتحولوا للموتور. هادو هما الحوايج اللي مهمين في الطوموبيل في المرسيدس. كاين سيدي اللي قال لك اسيدي قلب سميتو الموتور ديال المرسيدس قلبو من ال bouchon. هذه خطا الخوت، هذه معلومة خاطئه. لان علاش راه تقلبوا اللي حرايفي راه غادي يقلبوا غير من ال bouchon غادي يعرفوا، ولكن الموتور الا كان ناقص راه ما غاديش يبين لك النقصان ديالو بال bouchon، كون على يقين ما غاديش يبين لك النقصان ديالو. كيقول لك اسيدي حل ال bouchon وخليه ما تحيدو، حلو وخليه و démarrer طوموبيل وسخنها مزيان وحل ال bouchon وخليه. الا هي ال bouchon زاكي راه الموتور مزيان، الا هي ال bouchon كيتحرك كيبغي يطير راه الموتور عيان، راه هذه كاينه ماشي ما كايناش. ولكن الا كان الموتور ناقص شوية بدا كياكل الزيت راه ما غاديش يحرك لك ال bouchon، راه ال bouchon غتحلو غادي يبقى بلاصتو. الا كان الموتور فيه شوية النقصان. بغيتي الموتور ناضي 100% كيفاش غادي تقلب؟ كاينه الدوريتا، اي طوموبيل قلب من الدوريتا ديال ال fumage. ما يقول لك حتى واحد قلب من ال bouchon ولا قلب من لا جوج ولا قلب. كانت الدوريتا فوق الموتور، الدوريتا كحلة صغيرة، ملصها من بلاصتها وقلب. شوف واش الطوموبيل غير كتنفس من تما ولا كتخرج حتى ال fumage. ها فين غتقلب ديال مرسيدس 190 في التجربه، ونتحدى اي واحد يقول لك لا. نجيبو جوج طوموبيلات، نجيب لك الطوموبيل فيها الموتور فيه شوية النقصان، الا جبتي لي فيه العيب في ال bouchon نعطيك اللي بغيتي، وحيدتي الدوريتا كتلقى ال fumage كيخرج. يعني هذه في التجربة الخوت، قلب من الدوريتا، ما يقول لك حتى واحد قلب من ال bouchon باش تعرف اش شاري. الموتور الا فيه شوية النقصان كيخرج لك شوية ال fumage، الموتور فيه النقصان بزاف كيخرج لك ال fumage كثير. ال bouchon الا كنتي حريفي قلبو راك عارف، ما كنتيش راه، اما راه الا كنتي عارف شوية راه غتقلبها من ال bouchon تعرف الموتور، ولكن الا فيه شوية النقصان ما يبينش لك. هذه هي، هادو جوج حوايج اللي مهمين في مرسيدس اللي خصك ضروري تركز عليهم. الا باغي تعرف مرسيدس واش كلشي ديالها d'origine، البيبان ديالها، ال coffre المالا ديالها، الباب ديال المالا، كلشي ديالها d'origine، راه كتلقى الموديل في ال bisagra ديال البيبان. ملي كتحل الباب كتلقى الموديل هنا في ال bisagra التحتانيه والفوقانيه. مثلا موديل 92 كتلقى 92 مكتوبة في ال bisagra و92 مكتوبة في ال bisagra، وكتحل الباب ديال المالا ديال ال coffre، ال bisagras اللي شادين الباب وحده هنا وحده هنا، كتكون فيهم واحد الخويه كيكون فيها تما الموديل. الموديل 92 هو اللي كاين في carte grise، هنا في ال bisagra ديال البيبان موديل 92 هي اللي كاينه في carte grise. يعني داكشي ديالها d'origine، كلشي طوموبيل داكشي ديالها d'origine. الا لقيتي هذا الباب فيه 92 ومكتوبه 92 في الموديل في carte grise، وهذا الباب لقيتي فيه 91 ولا 84 ولا 86، يعني هذا الباب محيد مبدل. يعني الطوموبيل الا كان ملي كتجي d'origine ديالها كلشي d'origine ديالها كتلقى الموديل ديالها في السماطي، ولكن كيتمحى كتلقاه هنا، كتلقاه في ال bisagras البيبان وال bisagras ديال المالا. هادشي اللي كاين الخوت. وبالنسبة للصالون راه باين، اي واحد راه يشوف الصالون يعرفو نقي ولا ما نقيش. ها انت ال coussin نقي ولا ما نقيش، ها ال garniture ديالها نقي ولا ما نقيش، راه داكشي باين. بالنسبة للصالون راه كلشي باين. وبالنسبة لل fourrage راه باين حتى هو، غتحل المرة ديال ال coffre وغادي تقلب في الماله ديالها الطولة ديالها واش نقية ولا ما نقياش، وغتقلب من الجنب هنا وحيد الطابيات هنا اللي ديال الرجلين وقلب. المهم ال fourrage والصالون راه باين الا كاين ال fourrage. الحاجة اللي مهمة اللي غتركز عليها هي الموتور والنمرات الساسي، هادو اللي خصك تركز عليهم مزيان. وسميتو و normal عاوتاني ال deux cinq على حساب انت اللي بغيتي. ال deux cinq راه زايد في المازوط ولكن زايد في العكابي والجري، و normal راه كيف شوية في العكابي ولكن ماشي بحال ال deux cinq في التسريحه ديالو وفي ال tirage ديالو، ولكن عاوتاني راه اقتصادي في المازوط. هادشي اللي كاين. وتحياتي لكم، وكنتمنى تردوا البال. تبارك الله عليكم.